الفيديو غادي نوريكم لا غوميزا زيرو ديال سيتروين كزارا بيكاسو. اول حاجه كنشعلو كونتاك، بريفوار ريفيزيون ديال السيارة ديالي، كتكليكي ها هي اول حاجه كنوريكو على هاد لي توش على زيرو، كنطفيو كونتاك كنعاودو نشعلوه. هنايا كتبدا من 10 طلقه زيرو. هي رجعت دابا زيرو، كنحيدو يجينا كتشوفو معايا ديك السيارة حيدات، وكنطفيو كونتاك وكنعاودو نشعلوه. كتشوفو معايا هنايا رجلات على 10,000 كيلومتر. هاهي 10,000 كيلومتر ساهلة. إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا.